واخيرا حلو بشهي بدون تأنيب ضمير، وبس تحتاجوا مكونين لتحضروه. واحلى اشي فيه انه بتحكم بشراهة الحلويات، مناسب لمقاومة الانسولين والسكري، وطعميته خيال. يلا اعملوا like، كملوا الفيديو للاخر. نبدا باهم مكون الكاكا. بتعرفوا انه فيها نسبة beta carotene اكثر من الجزر، فيها كمية الياف بتعزز البكتيريا النافعة الموجودة بالجهاز الهضمي. تخيلوا بسبب كثرة هاي الالياف اللي فيها رح تتحول معكم لحلو زاكي وكريمي بدون ما تستخدموا ولا نقطة نشا ولا طحين. واحنا حليناها بعسل من عند الريحان لانه عضوي وطبيعي. كاكا فيها كمية ريتينول جدا عالية، مهمة لصحة البشرة ونضارتها، تقوي المناعة وبتقضي على الامراض والفيروسات، بتحسن المزاج وبتحسن جودة النوم والاعصاب. يا سلام لما تضيفوا الكاكاو معها، رح تحصلوا على اكبر كمية دوبامين، رح تحسوا مزاجكم ارتفع فورا. مليانين مغنيسيوم لصحة العضلات وبيحموا خلايا الدماغ من الضرر. كل اللي عليكم تخلطوا الكاكاو مع الكاكا بالخلاط وتضيفوها بكاسات، ورح تحصلوا على أزكى وأشهى وألذ حلو صحي بدون تأنيب ضمير. يلا احكوا لنا كم حدا رح يجربها. وأغرب معلومة عن فواكه الكاكا، مليانة بالفيتامين C، يعني رح تقوي جهاز المناعة عندكم. طبعا هذا الحلو آخر فترة صار ترند كتير، حبينا نجربه معكم. كتير زاكي.